يا جماعة احنا دلوقتي قربنا اهوت ف يعني بينا يوتر ربنا ايه اللي حصل؟ في ايه؟ استنى كده مش عارف في ايه؟ في ايه؟ في ايه؟ في ايه؟ في ايه؟ استنى بص على الكتاب كده ده ده رش دخل في الكرسي كله في ايه؟ مش عارف العربية عطلت والاخوات نزلوا وانا قلت لكم اقسم بالله من الاول ان هو يوم نحس. اتفضلوا قلت لك اركنها افتح يا جدع قلت له اركنها والله ما يجيش بيها هو متعب صح؟ في نحس اكتر من كده؟ في نحس؟ دي بقى ايه بشاير الشقة الجديدة يا يوسف يا جماعة بجد بجد كان نفس الموضوع يكمل على خير الحمد لله هو في ايه؟ في ايه طيب؟ ازوق ده عبيد ما تقوم ده يزوق بص ده قاعد واخد الاكل في حضنه ياسب هي ايه الشياط ده؟ لا انزل بالعربيه بدل ما العربيه تولع لا استنى استنى العربيه تولع بيا يا جماعه ده شكله مش عارف السنده بتاعت الكبوت فين قبل كده اول مره يفتح يلا ما فتحتش الكابوت قبل كده ايه ده ايه ده ايه ده ربنا ما عارف البتاعه بتاعت الكابوت فين اصلا الحمد لله على كل شيء برضه هنفضل متفائلين مع بعض بالشقه الجديده ربنا يستر طب حط الزيت فين عايزه اعيط والله ندى احمد كده ندى احمد شكلنا كده يا جماعه مش هنروح الشقه ربنا يستر يا احمد بص احمد بيعمل ايه؟ ده يعني عربيه عطلت وانت واقف في اخر الدنيا بتعمل ايه؟ عشان لو ولعت ابقى انا بعيد عشان لو ولعت يبقى انا بعيد بصوا يا جماعه الزيت بتاع العربيه بصوا شيكم معفن ماشي بالعربيه بقاله مش عارف ومعانا الميكانيكي يا احمد جبات تخصص اللينجرا وجبات شكلنا كده النهارده يا جماعه هنقعد في العربيه احط بنزين ده بيتشاورون يا موت دكتور احمد بيكشف على العربيه يا جماعه والنبي يا دكتور هاتي كده والنبي يا دكتور كده قول لنا ايه المشكله بس ايه ده بيكشف ده بيفتح حاجات كتير قوي يا جماعه تقطع ميه وتضرب يا راجل بص يا جماعه احنا معانا الدكتور احمد لا علي سكو عايز اعرف انتوا بتتوددوا في ايه؟ هي مش منفوخه على فكره يا جماعه هو دلوقتي شكلنا كده مش هنروح ربنا يستر التحس ده التحس ده يا جماعه هو في ايه؟ وانا حاسس ان في حاجه معانا الدكتور احمد يعني انا اتخنقت انا اتخنقت يعني هنمشي في الاخر ولا هنلعب جواها يا عم دور خش كده دور بس فانا اعمل لك سحر على الدور دلوقتي يا جماعه بجد خلصوا بسرعه حاولوا افرخوش افرخ الدور دوري بقول لك دوري ما تجرب انت صلحيها بالله الامر والحمد لله ها اصبر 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 خليه مفتوح خليه مفتوح اصبر ايه الصوت ده؟ يا انت عشان مفيش قطع على الموتور ايه الغطا ده؟